مساء الخير، أهلا وسهلا فيكم، وكرر كمان مرة شكري لكل الجهد اللي عم تبذلوه لحتى تتابعوا هالأحاديث. حديثنا اليوم مثل ما أعلنا عنه امبارح، ما هو الشعور بالذنب وهل هو إيجابي أم سلبي؟ كلنا بنعرف أنه الشعور بالذنب موضوع مهم، لأنه بكل بساطة يمس كل إنسان وبدون استثناء. بداية بقول أنه الشعور بالذنب عالمي إن صح التعبير، وهو كالنرجسية اللي حكينا عنها من فترة قريبة، مكون لشخصية الإنسان. ما في حدا ممكن ينجو من الشعور بالذنب مهما كان ناضج متطور وحتى محلل نفسي. اليوم رح أعطيكم عدة أمثال، هذا كمان هيك بيطري شوي الحديث. في قصة ظريفة صارت مع بروير يلي كان هو زميل فرويد، وكانوا اثنيناتهم عم بيشتغلوا على موضوع الهستيريا. سنة 1880 كان فرويد وبروير عم بيعملوا بحثهم ودراساتهم عن الهستيريا من خلال المرضى يلي عالجوهم، وبنهاية هالأبحاث كتبوا دراسات حول الهستيريا. أول هالحالات هي قضية أنا معروفة كتير بكتابات فرويد طبعا، يلي بيرويها بروير. بالنص بيعبر بروير عن تحسن بحالة مريضه وشبه شفائها، لكنه حريص على عدم إخبارنا بالحقيقة يلي كشف عنها كاتب سيرة فرويد، شخص اسمه جونز. أنا 21 سنة، فتاة جميلة، ذكاء غير عادي، ظهرت عليها سلسلة من الأمراض الهستيرية، شلل واضطرابات بصرية ولغوية إلى آخره، اللي حكينا كمان عنها سابقا. بروير تعود أنه يعالجها بالكلمة والتنويم المغناطيسي، ويبدو أنه هذا المعالج بروير كان عنده مشاعر عميقة تجاه مريضته المثيرة للاهتمام، وهو ما يمكن أن نسميه اليوم بالعلاقة التحويلية المعاكسة. كمان حكينا عن هاي القصة لما حكينا عن التحليل النفسي وعن الأحلام، وكل هدول بالجلسات بيكون في علاقة تحويلية، إسقاطات من قبل المحلل على المحلل، وهناك التحويلية المعاكسة يلي هي إسقاطات من المحلل على المحلل. بعد أسابيع قليلة قضية أنه امتصته كلية، أخذته كلية لبروير، لدرجة أنه زوجته ما عادت قادرة أنه تسمعه عم يحكي فقط عن هذا الموضوع. وبيوم من الأيام عبرت عن غيرتها بطريقة عنيفة جدا. فرجع بروير فجأة إلى الواقع الزوجي، وشعر برد فعل شديد، مزيج من الحب والندم لزوجته. قرر إنهاء العلاج مع أن وأعلن هذا القرار لأن يلي بهالوقت بالفعل كانت حالتها تحسنت بشكل كبير. مشان هيك وقف هذا العلاج. لكن المساء بنفس اليوم تم استدعائه لمنزل أنا وهي في حالة مخاض الولادة. طبعا ما أنا حامل، ولادة هستيرية، منطق دقيق لحمل وهمي، وما حدا لاحظه، خصوصا أنه بروير كان يعتقد أنه هذه الفتاة هي لا جنسية. حدث الحمل صار ردا على الرعاية يلي قدمها بروير لهذه الصبية. انزعج بشدة قوية،
قدر يهدي مريضته عن طريق التنويم المغناطيسي، وبعدين صار عرقه صار يعرق كتير وعرقه بارد، فهرب من بيته للمخلوع إن صح التعبير، وبالتالي أصبح فريسة شعور عميق بالذنب. باليوم الثاني أخذ زوجته إلى مدينة أخرى، إلى البندقية، لقضاء شهر عسل ثاني، والنتيجة كانت إنجاب طفل. هالقصة بتوضح لنا أولاً أنه كل الناس بدون استثناء معرضين للشعور بالذنب، إن كانوا أطباء نفسانيين ولا محللين نفسانيين ولا شو من كان. ما نون محصنين، ما في حدا محصن ضد الشعور بالذنب، لأنه هذا الشعور هو جزئياً ما واعي. بروير هرباً من الحمل المقلق يلي تتخيلوا أنه بيشعر بالذنب ليس فقط بالعلاقة التحويلية والرغبات يلي أثار شخصه عند مريضته، لكن أيضا وبشكل خاص من التحويل المعاكس، يعني إسقاطاته عليها، يعني رغباته اللاواعية إلى حد ما تجاه مريضته. رحلته إلى البندقية هي الهروب بعيدا عن مريضته، بعيدا عن رغباته، والطفل يلي أنجبه هو بطريقة ما تعهد بالحب قدمه لزوجته، وبالتالي جعل إصلاح غيرة زوجته ممكن، وبنفس الوقت حرر نفسه من الشعور المؤلم بالذنب. هذا الشعور بيتشكل بالحياة الوهمية للفرد، هو خيالي شخصي لا علاقة له بالواقع الموضوعي الملموس. وبالتالي الشعور بالذنب مختلف تماما عما نسميه بتبكيت الضمير، يلي هو شعور مؤلم مصحوب بالخزي، وسببه انه الشخص بيكون وعيان بالتصرف اللي قام فيه بشكل سيء او بالخطأ يلي ارتكبه تجاه اي شخص اخر، يلي بالعالم المسيحي ميا كولبا الاعتراف بالخطيئة. الشعور بالذنب الموجود عند معظم الأفراد مختلف عن تكبيت المريض، عن تكبيت الضمير عفوا، بيدفع الإنسان إلى أعمال مصالحة مثل ما شفنا هلأ من شوي مع بروير، أو إلى معاقبة الذات مثل ما هلأ راح نشوف ببعض الأمثلة. راح أعرض عليكم 3 حالات. قبل ما أعرض 3 حالات، هذا الشعور كيف بيتكون عند الإنسان راح نشوفه من خلال 3 أمثلة، حالات واقعية، وبعدين بعطي نظرية الشعور بالذنب. رجل 60 عام اسمه راء، صناعي نشط ديناميكي، وفجأة يقع في اكتئاب شديد. حديثه فقير جدا متكرر، تهيمن عليه فكرة واحدة وهي خطأ كان ارتكبه من 2 سنين، وبيقول انه هو ما عاد قادر على الظهور بالأماكن العامة، وانه هو يستحق الموت. لم يعد له الحق في العيش، لأنه ما أفصح للسلطات الضريبية بآخر إقرار ضريبي عن دخل ببضع آلاف من الفرنكات مثل ما بصير عنا. غارق بمشاعر الخطأ، غارقان بعدم الجدارة وفقدان كل زخم حيوي، غير قادر على تصور مستقبل آخر له غير الموت، يلي هذا الموت رح يكون بنفس الوقت عقاب تعويضي للخطأ يلي بيعتقد انه ارتكبه، ومخرج لعذابه الجهنمي الذي لا يحتمل ولا يطاق. حالة ثانية، إليان
صبية عمرها 16 سنة بتعاني من اضطرابات سلوك بالأكل وفشل مدرسي. بعد فترة نهامية، يعني نهم النهم، اكتسبت خلالها 10 كيلوغرامات خلال 6 أشهر. ما عادت تاكل، تتقيأ باستمرار، وصارت نحيفة جدا. دورتها الشهرية توقفت، وبسن 17 صار وزنها 35 سنة وهي طولها 168، وبالتالي اضطروا إلى إدخالها إلى مشفى الأمراض النفسية. اليان وهي في المشفى ما عندها حديث آخر غير معدتها يلي ما عادت تتحمل أي شيء. تحكي كتير عن حساسية الطعام عندها وعن أمعاء المهيجة بسبب إمساكها المتعند. ما بنعرف شيء عن ماضيها لاليان سوى أنه أهلها منسجمين كتير مع بعض، وفي معهم بالبيت أختها الصغيرة يلي هي بسن الكمون، يعني ما قبل المراهقة. دخلت بمغامرة التحليل النفسي لمدة 4 سنوات لحتى وصلت بعد 4 سنوات أنه تحكي عن تخيلات أو أوهام المراهقة يلي هن عشقها لأبوها، استجابة أبوها معها، وصعوبة تحملها لوالدتها يلي ما زالت ترى فيها طفلا هشا محميا بشكل زائد. وبالتالي هي الصبية نظرا لنظرة أمها وتعامل أمها معها، فكانت هي بمواجهة صعبة جدا يلي هي استحالة أن تصبح امرأة. أي لفتة حنونة عطوفة من والدها لما كان يقبلها أو يحطها على ركبتيه كانت تعيشها كعلاقة سفاح القربة، متخيلة أنه هي اللي عم تستفز هذه العلاقة، وبالتالي تشعر بذنب قوي جدا بسبب هذا الأمر. لا شك أن التحول إلى امرأة يعني إغواء الأب، وأنه تحل محل والدتها يلي لا يمكن إلا أن تموت بسبب ذلك. فكان من الأفضل بالنسبة لها أنه تضحي بنفسها تضحية مموهة تحت أعراض مرض ما لازم حدا يعرف سببه، أي الخطأ الغير معترف به يلي شعرت فيه اليان بسبب بالذنب يلي سببته. هذا الخطأ الوهمي، هذا الشعور بالذنب، هن بالنهاية رغباتها هي يلي استحلت شخصيتها بالكامل. هالشخصية التي لا تزال ضعيفة البنية، هشة لدرجة أن رغباتها والواقع كانوا متداخلين ببعضهم البعض. يعني كانت تأخذ رغباتها على أنها واقع، لكن الواقع أبدا مو هيك. باتريس رجل 40 سنة بيجي على التحليل بسبب حالة اكتئاب دورية تزداد سوءا سنة بعد سنة لدرجة أنه ما عاد قادر يشتغل. إنسان رقيق موهوب، لا بل لامع جدا، وأصبح أحد المدراء التنفيذيين لشركة كبيرة جدا، وكانوا بدهم يرقوه إلى موقع مهم، موقع ثقة. وبالتالي هذا الإنسان عنده كل ما يلزم للنجاح: ذكاؤه، معرفته، إضافة إلى لغته الأم، كان يتقن اللغة الإنجليزية والإسبانية والبرتغالية. شخصية منفتحة سخية. زوجته امرأة جميلة أنجبت له طفلين، وهي برازيلية يهودية. حبا بهي المرأة
ومستقبل أطفالها، لحتى يكون التفاهم على أفضل ما يمكن مع أهل زوجها، اعتنق باتريس اليهودية، وعلى ما يبدو بدون أي مشكلة. لذلك يبدو أن باتريس يملك كل شيء ليكون سعيدا، ومع ذلك عند قرار الترقية بينهار ويشعر أنه هو غير قادر على تحمل المسؤوليات، وبيطلب العودة إلى منصب مجهول، عامل عادي بسيط بمكتب بالشركة الأم. إذا منرجع لتاريخه منلاحظ أنه ما هي المرة الأولى اللي بيعاني فيها من الاكتئاب في لحظة حاسمة ومهمة بحياته. طالب لامع بالمدرسة الثانوية، عند امتحان البكالوريا يقع في المرض، ومع ذلك أراد بالرغم من المرض أراد أن يخوض الامتحان، لكنه فشل فشلا ذريعا. بعد مرور سنة على البكالوريا التحق بالجامعة، طبعا أخذ البكالوريا، التحق بالجامعة ودرس القانون، لكن الاكتئاب بلحظة الحصول على الشهادة التخرج تخلى عن الموضوع والتجأ إلى الدراسات العليا للتجارة، مثل ما بنسميها عنا هون بسوريا MBA، حيث قضى فيها بعض الفصول الدراسية. دخل كموظف مكتب، وسرعان ما لفت انتباه كل العاملين بهذه الشركة أو بهذا المكتب، وبالتالي بعثوه لحتى يتدرب إلى بعض فروعهم بالولايات المتحدة، البرازيل، ودول أمريكا الجنوبية الأخرى. بالبرازيل تزوج كمان مرة بعد سنة من الزواج. لما بدأ كل شيء لصالحه عانى من الاكتئاب مع عدم القدرة على العمل ومشاعر عدم الجدارة وعدم القيمة. بعد أن تعافى من هذا الاكتئاب اشتغل باتريس مرة أخرى بشكل جيد للغاية، وبالتالي لفت انتباه صاحب العمل بسبب كفاءته وفعاليته، لدرجة أنه بعد بضع سنوات عرض عليه هذا المنصب المهم، وبالتالي رد فعل اكتئابي جديد مما أوصله إلى التحليل. باتريس الفتى الموهوب الطموح يتعثر بالبكالوريا، يتخلى عن دراسة القانون في مرحلة الحصول على الإجازة. اكتئاب صريح بدون سبب واضح بعد مرور عام على زواج حب، واكتئاب شديد عند حصوله على منصب مدير مشارك لشركته. إنه عصاب الفشل، ومنشأ هذا عصاب الفشل هو بدون شك شعور عميق جدا بالذنب تجاه مين؟ تجاه والده. هذا الأب رجل صارم، أمين، مجتهد، بيشتغل مدرس بمدرسة، من محيط متواضع، ما كان عنده الإمكانيات على الدراسة الجامعية، ضحى بنفسه لكي يصبح ابنه شخص بكل معنى الكلمة. ضحى بنفسه على المستوى الاقتصادي، لكن أيضا على المستوى العاطفي. زواجه غير سعيد، زوجته إنسانة متقلبة راحت مع حبيب آخر، وبالتالي كان عليه أن يعوض لباتريس عن غياب الأم. هذا الأب يلي بيعشقه باتريس وبيحترمه، هذا الأب يلي أساءت إليه الحياة، هل من الممكن لباتريس أن يتفوق عليه
ويظهر أنه أكثر ذكاء من أبوه وينجح أفضل منه على جميع المستويات. من هنا يشعر باتريس بالذنب من خلال الشعور بسهولته، نجاحه، سعادته يلي بيتموا على حساب صعوبات، حرمانات، مصائب والده، وأن نجاحاته لا يمكن إلا أن تسلط الضوء على انتكاسات الأب. الشعور بالذنب إذا قام بعمل أفضل من والده، سواء من حيث النجاح المهني أو السعادة الزوجية، على الرغم من وعيه لهذه الآليات يلي كانت لا واعية ويلي تكررت منذ مراهقته، إلا أن باتريس ما شفي. استقال بعد عرض الترقية، انضم إلى شركة دولية تنافسية. نفس السيناريو يحدث مرة أخرى بعد الحماس ونجاحات البداية، ينشغل بالقلق عندما يتعين عليه تحمل مسؤوليات كبيرة. بالمقابل يعيش صراع زوجي مزعج جدا. شعر بالذنب لانتهاكه لدين والده الكاثوليكي من خلال تحوله إلى اليهودية من أجل حب امرأة، وعانى من الاكتئاب بعد زواجه. والآن على الرغم من كونه زوج مرضي سعيد أب لولدين، ما بيقدر يتحمل الواقع إنه هو لبى وأشبع رغبته في السعادة يلي أبوه لم يحظى بها إطلاقاً، ويبدأ لا شعورياً في تخريب هذا الاتحاد الذي يشعر بالذنب بسببه يلي هو زواجه. بهالقصص الثلاثة، قصة السيد رأ والصبية إليان والسيد باتريس، يكون الشعور بالذنب عميق ومترسخ بالحياة، بالواقع الذاتي للإنسان، ولا يتوافق مع أي واقع خارجي ولا مع خطأ موضوعي تم ارتكابه. بهالأمثلة الثلاثة بنلاحظ أن الشعور بالذنب يؤدي إلى المرض النفسي مع الاضطرابات السلوكية، هروب أو العقاب الذاتي. إذا كنا عم نحكي عن علم الأمراض النفسي، انهيار، كآبة، فقدان شهية، عصبي، إلى ما هنالك، فهي مسألة درجات، مثل ما شرحت بخصوص النرجسية ومثل ما شرحت بخصوص الغيرة. هي مسألة درجات فقط. ممكن لكل واحد منا أن يتعامل مع نفس الشعور بالذنب من دون ما يكون محتاج إلى علاج ولا حتى إلى مساعدة نفسية. إذا ما تصرفنا في مثل هذه الحالة كشخص مريض، فهذا بيعني لأنه نحن قبلنا بشكل أفضل هذا الشعور، وأنه عنا شخصية قوية بما يكفي. عنا شخصية قوية بما يكفي للدفاع عن حالنا دون الحاجة إلى اللجوء إلى العقاب الذاتي ولا التكفير عن الخطأ، سواء خيالي أو افتراضي. هلأ رح نحكي ما هو شعور الذنب، كيف يتكون هذا الشعور بالذنب، بالطبع على ضوء النظرية التحليلية النفسية. بعد ما درس الهستيريا، بيتعامل فرويد مع العصاب الوسواسي، وبيكتشف بالعصاب الوسواسي هذا الشعور بالذنب تحت شكل نقد ذاتي وأفكار وسواسية يلي بيكافح ضد الإنسان
لأنه بالنسبة له هي الأفكار الوسواسية هي مستهجنة، رافضة لكن تفرض نفسها عليه. فالإنسان الوسواسي بحس حاله ملزم بترتيب بيرفكت، بتأكيدات متواصلة، وبطقوس استبدادية. يعني بيشعر بالذنب إذا ما تحقق للمرة 10 ولا 100 من أنه هو طفى الغاز أو سكر الباب. كما يشعر بالذنب بنفس الوقت لأنه بيخجل من كل هالإجراءات الوقائية المتكررة والسحرية والغير عقلانية يلي بتسمم حياته وبتسمم حياة من هم حوله، لكن ما بيقدر يقاومها أبدا. اللي ما بيعرفه هو أنه تأثر بشعور آخر بالذنب لا واعي، ذنبه مقابل رغباته النزوية أو نزواته للحب أو للعنف. اللي ما بيعرفه هو أنه كل سلوكياته المهووسة وعمليات التأكد والضوابط والترتيب اللامتناهي هدفها تحييد إخفاء الطبيعة الحقيقية لرغباته الفعالة بداخله. الكآبة تتميز بشكل خاص اتهامات الذات، مثل حالة السيد راء اللي حكينا عنها. استنكار للذات، نزعة لمعاقبة الذات التي قد تؤدي أحيانا إلى الانتحار. السيد راء بيتهم نفسه بإفساد الدولة، إنه هو ما صرح على بعض آلاف من الفرنكات للسلطات الضريبية. وفرويد بيوضح إنه بالكآبة في انشطار حقيقي للشخصية بين متهم، جزء من الشخص يلي بنسميه الأنا العليا، والمتهم جزء آخر يلي هو الأنا. بكتابه الحداد والكآبة عام 1917، وبكتاباته عن الأنا والهو نظريته الثانية عام 1923، بيتصور فرويد الجهاز النفسي بحسب نظريتين، يعني هن كتير شبيهات ببعض. النظرية الأولى يلي بيعبر عنها من خلال الوعي وما قبل الوعي والوعي يلي صرتوا حافظينها عن الغاية، وبيبين فرويد عن التبادلات الموجودة بين هالطبقات الثلاثة، وعي، لا وعي، ما قبل الوعي. على وجه الخصوص هالتبادلات بتظهر من خلال، حكينا عنهم كمان، الزلات، زلات اللسان والأحلام. وبعام 1923 طور نظريته الأولى بنظرية ثانية، وحدد مصطلحات جديدة بس هي تقريبا نفس الشيء، اللي هي الأنا، الهو ما يعادل اللاوعي، والأنا العليا. الهو هو مجموعة نزوات الفرد والقواه الغريزية يلي بتدفعه إلى الحب أو إلى العدوانية والاعتداء. الأنا هي الجوهر الحقيقي للإنسان يلي يجب أن يكون دعم للهو، دعم للنزوات، ويدافع عن نفسه ضدهم. يعني مثل حرب بين الأنا وبين الهو. الأنا العليا يلي بتتدخل بالشعور بالذنب هي الهيئة النقدية المعاقبة للأنا. إذن الهو هو عبارة عن مجموعة النزوات يلي بتدفع الإنسان للحب أو
إلى الكراهية أو إلى الاعتداء أو العدوانية. الأنا هي الجوهر الحقيقي للفرد يلي مفترض تكون دعم للهوى والنزوات، واللي بتدافع عن ذاتها ضدهم، ضد النزوات تحديدا. الأنا العليا هي يلي بتتدخل بالشعور بالذنب، هي الهيئة النقدية المعاقبة فيما يتعلق بالأنا. الهيئة النقدية المعاقبة والمانعة موجودة منذ الطفولة من خلال قوانين التربية والقوانين الاجتماعية، لكن لاحقا سيتم استيعاب هالهيئة وتصبح داخل الفرد. يعني كل اللي علموه أهله المحيط بيصير جوا، بيتبناه، بيصير جزء لا يتجزأ منه. نحن اليوم وقت اللي بنتصرف أخلاقيا ما بنفكر كيف لازم نتصرف، لأنه صارت الأمور مزروعة فينا وبالتالي نتصرف بشكل أوتوماتيكي. هذا اللي بنسميه عادة الضمير الأخلاقي، ضمير الخير والشر. هذا التمايز بين الأنا العليا كهيئة نقدية معاقبة للأنا يدخل الذنب كعلاقة بين هالآليات النفسية، الأنا والهوى والأنا العليا. وبالتالي الشعور بالذنب هو عبارة عن الوعي، وعي الأنا يلي بيتوافق مع هالنقد القادم مصدره هو الأنا العليا. يعني شعور بالذنب هو أنا بوعى للنقد يلي بيجيني من الأنا العليا، بيجيني من الضمير، بيجيني، خلينا نسميه الضمير هو أدق شيء بالنهاية. يعني هذا الشعور بالذنب يلي هو نتيجة علاقة الأنا العليا بالأنا ممكن يكون واعي وممكن يكون لا واعي. والحاجة إلى العقاب المرتبطة بهذا الشعور هو مصطلح ملائم جدا. فرويد بيوضح إنه هذا الشعور اللاواعي بالذنب أو الحاجة إلى العقاب موجود كمان عند الجانحين، عند المجرمين. يقول ما يلي: من الممكن أن نبرهن أن الجانحين لديهم شعور قوي بالذنب. نحن بنعتقد العكس. من الممكن أن نبرهن أن لديهم شعور قوي بالذنب موجود بنفوسهم بداخلهم قبل ارتكاب الجريمة، وبالتالي هذا الشعور بالذنب ما هو نتيجة، هو الدافع. كما لو أن هذا الشخص الجانح بيشعر بالارتياح لحتى يقدر يربط هذا الشعور اللاواعي بالذنب مع شيء حقيقي وآني وواقعي يلي اسمه الجريمة. رح كررها لأنه مهمة. من الممكن أن نبرهن أن لدى الجانحين شعور بالذنب قوي جدا موجود بأعماقهم قبل ارتكاب الجريمة، وبالتالي هذا الشعور ما هو النتيجة، هو الدافع إلى الجريمة. كما لو أنه الشخص الجانح أو المجرم بيشعر بارتياح إذا قدر يربط شعوره بالذنب اللاواعي مع شيء واقعي فعلي وآني وملموس يلي هو الجريمة التي سيرتكبها. خلونا نعمل خطوة إلى الأمام. الحاجة إلى العقوبة تشير إلى قوة تميل إلى إبادة الذات، واللي ما فينا نختصرها بالتوتر، فقط بالتوتر داخلي بين الأنا والأنا العليا.
بينما الشعور بالذنب إذا كان واعي أو غير واعي ممكن نختصره بعلاقة موضعية، علاقة الأنا بالأنا العليا. هالعلاقة هي من مخلفات عقدة أوديب اللاواعية، حكينا عنها بس مضطر أنا أوقف شوي عليها لأنه هي أساس موضوعنا اليوم. هالعلاقة هي من مخلفات عقدة أوديب اللاواعية ومرتبطة بظهور الوعي اللا الأخلاقي. الوعي الأخلاقي بينبع من هون. أوديب مثل ما بتعرفوا رح أمرق عليها سريعا لأنه صرنا حاكيين فيها. أوديب بيتصرف بطريقة لا واعية وبالتالي هو ضحية لمصير ما عنده أي فكرة عن عناصره الأساسية، لحتى يتفادى معاناة المصير يلي تنبأت فيه الآلهة، آلهة دلفز، بيهرب من المكان حيث نشأ فيه. بالطريق بيقتل الملك لايوس من دون ما يعرف انه هو ابوه، وبوقت لاحق بيتزوج مع أرملة لايوس جوكاست يلي هي من دون ما يعرف انه هي امه. وبالتالي سلوك أوديب بيرمز الى تنافس الطفل مع والده والرغبة في قتل الأب للحصول على أمه يلي بيريدها أنه تكون كلية لإله، كلية ملكه. هي عقدة أوديب اللاواعية الشهيرة يلي منشوفها على مفارق طرق علم النفس والتحليل النفسي واللي صرتوا بتعرفوا عنها بما يكفي. بمثالنا الثاني، اليان واعية بمشاعرها المتناقضة تجاه أبوها، تجاه والدتها عفوا، يلي بتحبها وبتحترمها جدا، وبنفس الوقت عندها الرغبة بالابتعاد عنها والقضاء عليها، مع مشاعر ورغبات قوية تجاه والدها المعجبة به وتحترمه وتتخيله كعشيق، كرجل حياتها. غير قادرة على حل هالمعضلة، ما عندها حل غير حل واحد: تعاقب ذاتها على مشاعرها، تدمر نفسها من خلال مهاجمة جسدها، ما بتاكل، وصلت للموت، والذي لا يحق لهذا الجسد أن يصبح جسد امرأة. لاحقا فقدان الشهية، فقدان الوزن، وتوقف الدورة الشهرية. بمثل باتريس أو بحالة باتريس يتصارع مع عقدة أوديب، ما بيقدر يتغلب عليها، ما بيقدر يكون ناجح ومتفوق على أبوه، وبالتالي ما له حق أن يكون له زواج سعيد من امرأة جميلة بالوقت يلي يتوه الأب بمفرده مثل لايوس. باللاوعي أن يكون باتريس سعيدا في زواجه هذا بيعني أنه يتصرف مثل أوديب، يقتل والده ويصبح قويا ملك تيبس. أن يكون سعيدا مع امرأة شابة وجميلة هي صورة عن الأرملة الشابة والجميلة جوكاست اللي هي أمه. فإذا نجح، إذا تفوق على والده، سيعاني باتريس من مصير أوديب، سيفقد كل شيء، أبوه وأمه، ويقتلع عينيه. وبالتالي بمثل باتريس منشوف مدى ارتباط عقدة الفشل بالشعور بالذنب. هذا الشعور نفسه مرتبط بعقدة أوديب غير محلولة، بعقدة أوديب الغير محلولة. خلونا نعمل خطوة للأمام بخصوص نشأة وولادة هذا الشعور بالذنب من وجهة نظر التحليل النفسي. حكينا عن الأنا العليا،
الهيئة التي تمثل القوانين الاجتماعية والأخلاقية، ويمكن للإنسان أن يعتبر الشعور بالذنب شيء ناتج عن التعاليم الدينية أو الأخلاقية يلي بتساهم بتكوين الأنا العليا. لكن بالواقع، وهذا اللي أثبته التحليل النفسي، إنه الأنا العليا، الشعور بالذنب، يسبق بكثير أي تربية، مثل ما بيوضحها بشكل رائع المحلل الإنجليزي، محلل للأطفال إنجليزي، دونالد فينيكوت. بالنسبة لفينيكوت، في حين أن التأثيرات الثقافية والتعليمية مهمة بشكل طبيعي، الشعور بالذنب ما هو شيء بيتم زرعه إن صح التعبير بالطفل، لكن الشعور بالذنب هو جانب من جوانب تنمية الطفولة المبكرة. مثل ما حكينا عن النرجسية، الشعور بالذنب ليس شيئا يتم غرسه في الطفل، لكنه جانب من جوانب تنمية الطفولة المبكرة. وفينيكوت يوضح أنه أثناء نمو الطفل الشعور بالذنب ينتج عن القلق بسبب تصادم الحب والكراهية عنده. حكينا أن هناك الأم الجيدة والأم السيئة، وبالتالي عنده مشاعر متناقضة تجاه أمه. أمه جيدة بحبها لما بتلبيه مباشرة، وأمه هي سيئة، وبالتالي عنده مشاعر عدوانية فظيعة، كراهية تجاه هذه الأم السيئة. هذا التضارب بالمشاعر يولد عند الطفل الشعور بالذنب، يعني لسه وهو رضيع. في أبسط مصطلحات عقدة أوديب، يقيم الصبي السليم علاقة مع أمه تلعب فيها النزوة ودورة، حكينا عنها ما هيك، يلي تحتوي على الحلم أن يمتلك أمه ويعيش علاقة جنسية مع أمه. هكذا يقود هذا الطفل الطبيعي إلى الحلم بوفاة الأب أو بقتل الأب، يلي بده يولد عنده خوف من هالأب، والخوف من أنه أبوه يدمر له إمكانياته النزوية والعاطفية. هذا اللي بنسميه عقدة الخصا. بالوقت نفسه بيتعايش حب الصبي لأبوه، احترامه له، والمنافسة معه. فصراع الصبي، هذا الصراع اللي بيعيشه الصبي، يلي بيجعله جزء من الطبيعة، يكره الأب ويريد أن يؤذيه، بينما الجزء الآخر بيخليه يحبه، وبالتالي يولد لدى الصبي شعور قوي إلى حد ما بالذنب. بوضح الفكرة إذا ما كتير واضحة. بنفس الوقت بيعيش هذا الطفل الصبي تحديدا، بيعيش حب لوالده، بيحترم والده، وبنفس الوقت بيعيش منافسة معه. هذا الصراع بيخلي عند الطفل جزء من طبيعته يكره الأب ويريد قتل الأب، والجزء الآخر بيخليه يحب الأب، وبالتالي من هنا يولد هذا الشعور بالذنب عند الطفل بعقدة الأوديب. فالشعور بالذنب يأتي إذن من تصادم الحب مع الكراهية، صراع متأصل لا مفر منه، ينتمي ويشكل جزء طبيعي من التطور العادي الطبيعي عند الإنسان. من مفهوم الأنا العليا اجت الفكرة بأن نشأة الشعور بالذنب ينبع من الواقع الداخلي النفسي، من العلاقة بين الهيئات النفسية الأنا
والهو والأنا العليا. ممكن كمان نقول إنه الذنب يكمن في النية، بمعنى على سبيل المثال هذا هو المكان يلي منلاقي فيه السبب الأكثر عمقا للشعور بالذنب أمام ممارسة العادة السرية. العادة السرية ما جريمة بحد ذاتها، ومع ذلك بالخيال العام اللي بصاحب العادة السرية توجد مجمل النية الواعية واللاواعية، وبالتالي تطور هذا الشعور بالذنب هو موازي لتطور الأنا العليا، يظهر بالفعل عند الرضيع كما يوضح دونالد فينيكوت بمجرد أن يعي هذا الرضيع أن والدته لم تعد ملكا له بالكامل كما يحلم كما كان يتخيل، وأن هناك شخصية ثالثة تدعى الأب. يتطور لاحقا لدى الطفل هذا الشعور، وقد يتغير من الخوف الشديد إلى شيء يشبه العلاقة مع إنسان محترم قادر على الفهم والتسامح. عم نحكي عن الأب طبعا. بخصوص الإنسان البالغ أنا وإنتو، الأنا العليا تكونت عنا. الأنا العليا اللي مكونة عنا هي وريثة عقدة أديب، وهي بالتالي أصل الشعور بالذنب. الأنا العليا ما هي هيئة أحادية معاقبة ومانعة ببساطة. الأنا العليا تظهر كبنية شاملة إلى 3 وظائف مهمة. أولاً وظيفة المراقبة الذاتية، 2 وظيفة الضمير الأخلاقي، و3 وظيفة مثالية. وفرويد حكى عن شيء سمى مثال الأنا، يعني المثال الأعلى للأنا يلي سيكون النموذج اللي بيحطه الإنسان قدامه وبيرغب إنه يوصل له، وبما إنه مستحيل إنه يوصل له لأنه المثالية لا وجود لها بالواقع، فيشعر بالذنب. يقال إنه هذا الكلام، المثالية، مثال الأنا وعدم الوصول للأنا، مثال الأنا، هذا النموذج المثالي هو النرجسية المفقودة للطفولة. الإنسان بيراقب باستمرار الأنا تبعيته الفعلية، وبيوازنها بيقيسها مقابل هالأنا المثالية، وبالتالي أمام هذه المثالية أو الأنا المثالية أو مثال الأنا، سموها شو ما بدكم، ممكن يشعر بالدونية إذا ما وصل، وحتما لا يمكن أن يصل، أو يؤجج عنده الشعور بالذنب من خلال مواجهة هذا المثال للأنا. هذه هي حالة كثير من آباء الأطفال المراهقين يلي بيواجهوا صعوبات. هذه هي حالة الأهل يلي بيواجهوا أبناء مدمني المخدرات والميول الانتحارية وما إلى ذلك. سرعان ما يشعر هؤلاء الآباء بالذنب، وبيتخيلوا أنه هن ارتكبوا الكثير من الأخطاء بتربايتهم، بيلوموا نفسهم على بعض الصعوبات بحياتهم الزوجية وما إلى ذلك. فالمشكلة هي إذن مشكلة الأنا المثالية. هذه الأنا المثالية للآباء المثاليين الذين يجب أن تكون تربيتهم مثالية، وبالتالي حماية أطفالهم من أي مشكلة وجودية. هذا الكمال للآباء والمربين
على الرغم من أننا نسعى إليه باستمرار بسبب مثالنا للأنا، إلا أنه بالطبع مائل وجود ولحسن الحظ. إذا أولادنا طلابنا ما وعيوا لأخطائنا وعيوبنا وانتقدونا عليها، مصيبة، لأنه بهالحالة ستظهر أخطائنا وعيوبنا، ستظهر لأولادنا على أنها نماذج ساحقة وحشية للكمال، وستمنعهم من عيش ازدواجية مشاعر تجاهنا، وبالتالي من الاطلاع بصراعاتهم الأوديبية، لأنه بدهم يشوفونا مثاليين. هذا المثالي مرعب، ساحق، وخاصة وهمي. بالخلاصة، رجل يتم استفزازه وتهديده من قبل شخص غريب، يقتل أبوه من دون ما يعرف أنه أبوه، بيتزوج أمه عن طريق الصدفة، تعاقب الآلهة على هذه الجرائم يلي وجهوه نحوه منذ ولادته. أوديب يتهم نفسه بأخطائه ويعاقب نفسه من خلال اقتلاع عينيه. بالنسبة لنا كمحللين نفسانيين، أوديب إنسان بريء، لا نحمل مسؤولية أخطائه، وبالمثل يمكننا القول أن كل أولئك الذين يعانون من الشعور بالذنب هم أبرياء مثل أوديب في الرواية الأسطورية المعروفة سوفوكل. لكن إذا كان الإنسان بريء، يبقى مسؤول عن أفعاله مثل أوديب، أو عن رغباته اللاواعية إلى حد ما، مثل أي شخص آخر يشعر بالذنب. يجب ألا يقع خطأ أوديب مثل الخطأ الخيالي في أصل الشعور بالذنب، وبالتالي علينا أن لا نضعه في الإرادة ولا في النوايا الحسنة أو السيئة، أي في الأخلاق المبنية على مستوى الإنسان. هذا الشعور بالذنب كما قلت في البداية هو من مكونات الشخصية الأساسية، هو شعور عالمي شامل خارجا عن أي ثقافة أخلاقية أو دينية أو فلسفية. شكرا، وبعتذر كمان مرة عن هذا التأخير أو هذا العطل يلي ما بإيدنا، بانتظار أسئلتكم. شكرا لإصغائكم. اوكي ابونا، نبلش اسئله. هل هذا الشعور المتناقض تجاه الاب او تجاه الام، اي عقدة اوديب الغير محلولة، ممكن ان تظهر بنفس الطريقة تجاه اشخاص اخرين في مستقبل الشخص؟ اقصد الشعور بالحب والشعور بالعنف بذات الوقت. طبعا، وأنا أعطيت محاضرة عن الحب والكراهية وجهان لحقيقة واحدة. طبعا ممكن، كلنا عنا مشاعر ازدواجية، ما نضحك على بعض، كلنا عنا مشاعر ازدواجية. احيانا بيفكر الشخص انه تسامح مع ماضيه وانه غفر لنفسه وتخلص من الشعور بالذنب، بس يلي بيصير انه بكتير احيان بيكتشف انه غلطان، وبيظهر هالشي عن طريق فلاش باكس كتير سيئين، او عن طريق احلام بتذكره بالماضي. بهي الحالة شو الحل، اذا في حل، او برأيك هذا الشي طبيعي وكل الناس بتمر فيه؟ هلا يكون يرجع فلاش باك، هذا لا يعني انه الشخص ما تجاوزه، يعني لانه هذا بقي جزء من شخصه، جزء من الماضي تبعه ومن خبرته. وين بتكون
ايمت بيكون علامة على عدم التجاوز الشعور بالذنب هو إذا بينزعج أو إذا بيرجع بيشعر من جديد أنه هو مذنب. هلأ الحل يعني نرجع بنقول بالحالات الشخصية صعب نعطي حل هيك بكل بساطة، لكن خلينا نقول كحل هو إنه هذا الشخص يرجع هو بوعيه الكامل يسترجع هدول الفلاش باكات اللي بيطلعوا له بالحلم وما بعرف وين، ويشوف انه هن مبدئيا مفترض يكونوا مرتبطين بخطأ لم يرتكبوه، لأنه هذا المصدر الحقيقي للشعور بالذنب. إذا كان الأخطاء هي حقيقية فهون بنكون الشعور بالذنب هو بيكون باتجاه تبكيت الضمير، وبالتالي بهي الحالة القضية بدها بقى مصالحة، على مثال مصالحة بروير مثل ما شفنا مع أن أو ومع زوجته إن صح التعبير. بقى مشان هيك صعب نعطي جواب لحالة خاصة. هل هالفلاش باكات اللي عم تحكي عنهم هن واقعيين بمعنى هن أخطاء ارتكبتها بحياتك، ولا هن أخطاء وهمية؟ لأنه كل اللي حكيناه هون كان واضح أنه هذا أكتريته وهمي بمعنى مثلا إليان ما نامت مع أبوها، لكن كانت تشعر أنه لما أبوها يحطها على ركبه أنه هي عم تستفزه وعم بتعيش هاي علاقة سفاح قربة بينه وبينه بالوقت اللي ما صار شيء. ومشان هيك أنا يعني حبيت أحكي عن الفرق بين الشعور بالذنب وتبكيت الضمير. إذا كانت أخطائك يا صاحب السؤال هي واقعية فبدك مصالحة، إذا ما أنا واقعية استرجعها وشوف بعين أمك بعين الواقع أنه هن وهميات ولا داعي لهذا الشعور بالذنب. لكن هذا لا يعني أنه ما عندنا شعور بالذنب، وكرر مثل ما صار فينا بالنرجسية عم بصير نفس سوء الفهم بالقصة. الخاتمة كلامي كانت واضحة تماما، الشعور بالذنب هو من مكونات الشخصية الإنسانية، وهو شعور موجود عند كل الناس وخارجا عن أي ثقافة أخلاقية أو دينية أو فلسفية. فما حدا يقول أنا بدي أتخلص من الشعور بالذنب، هذا وهم. لأنه إذا بدك تتخلص من الشعور بالذنب ستتحول بكل بساطة إلى إنسان لا أخلاقي. واضحة. مساء الخير أبونا، سؤالي هو: هل عدم الشعور بالذنب هو بسبب تضخم الأنا العليا أم عدم تكونها؟ ممكن هيك وممكن هيك. يعني عدم تكوين الأنا كلمة كبيرة، يعني خلينا نقول ممكن تكون تضخيم وممكن تكون بكل بساطة نكران. بكل بساطة نكران، بنكر هذا الشعور بالذنب. كيف أستطيع أن أفصل بين الاعتراف والشعور بالذنب؟ الاعتراف هو الاعتراف بخطأ ارتكبته تجاه شخص معين وأنا أعترف به وأصلحه. الشعور بالذنب هو أغلب الأحيان وبجزء كبير جدا هو لا واعي، وهو ما له علاقة مع أحداث واقعية حياتية عشتها. إذا كلنا عنا مشاعر ازدواجية كما قلت حضرتك، ماذا يجب أن نفعل لكي نكون متوازنين نفسياً؟ إنك توعى لهذه المشاعر الازدواجية، تقبلها إنها موجودة فيك، وبقدر ما بتقبلها
بتكون علاقتك مع الآخر متوازنة، حتى ولو أنه عندك هالازدواجية، لأنه بالنهاية هي الازدواجية ما كل ثانية وكل دقيقة وكل لحظة. يعني في مواقف معينة ممكن تخليك تشعر بنوع من الرفض، من الكراهية للطرف الثاني اللي هو بنفس الوقت أنت بتحبه. فالمهم أنه توعى لها المشاعر المزدوجة وتقبلها أنه هي جزء منك وتشتغل عليها. يعطيك العافية أبونا. سؤالي: كيف بيكون الشعور بالذنب إيجابي؟ الشعور بالذنب إيجابي لكونه بكل بساطة مكون من مكونات الشخصية الإنسانية. هو مكون من مكونات الشخصية الإنسانية، يعني هو لا علاقة له بالأخلاق إن صح التعبير، لأن الشعور بالذنب هو لا واعي ومرتبط بأخطاء وهمية وليست واقعية. مثل الأديب يلي عادة نتهمه بجريمة قتل الأم والأب، بالوقت يلي هو بريء من هالقصة ودفع بهذا الاتجاه، طبعا على صعيد الأسطورة عم نحكي. فكذلك الأمر بالنسبة لنا، يعني هو ما قتل، دفع إلى القتل. نرجع بنقول على صعيد الأسطورة. على صعيدنا نحن الشعور بالذنب ما مرتبط بأفعال واقعية، بهالوقت نقع في الخطأ. هذا الفرق. ممكن تحدد لنا شو تأثير تربية بعض الأهل للأولاد بأن يجعلوهم يشعرون بالذنب من أجل السيطرة عليهم؟ مثلا وقت يقولوا لأولادهم هيك بتردونا الجميل على تعبنا معكم، أو نحن عم نضحي وأنتم مو مبين معكم. يعني أولا خلينا يعني نستوعب هالكلمات. هيك بتردوا لنا الجميل، وهيك شو ما بيبين فيكم. ما بيبين فيكم. هذا الكلام ما بينقال لطفل عمره 3 سنين، عذرا. هذا الكلام بينقال لإنسان بالغ. فماني شايف وين التأثير بهالحالة. وإذا كان له تأثير فمفترض أنه يكون تأثير خفيف طفيف. 3 هن مو هدفهم التذنيب، لكن هن بيشعروا أنه كل تعبهم راح سدى لما الأبناء بيطنشوا أولادهم، مثل ما بنسمع وعنا حالات واقعية. يعني أكيد بده يكون عندهم هالردة الفعل. في عند البعض بتكون هالردة الفعل زايدة وغير منسجمة مع الواقع، ممكن. بس هذه الكلمات، العبارات اللي كونها موجهة لناس بالغين، ما راح تولد عندهم الشعور بالذنب. يعني هل من علاقة بين الشعور بالذنب والاكتئاب ومحاولة الانتحار، تحديدا تذنيب الأهل للأولاد؟ لا، لا. بنرجع منقول الشعور بالذنب هو شعور تجاه خطأ لم أرتكبه، تجاه خطأ خيالي ووهمي. تذنيب الأهل لا خيالي ولا وهمي يا جماعة. هون نقع بتبكيت الضمير، مجالين مختلفين عن بعض. لما أهلي بيذنبوني على شيء ممكن أقبل وأقول إنه هني على حق واعترف بخطئي، دق صدري وحاول صلح، أو بضرب عرض الحائط ما يقوله لي أبي أهلي أو يتهموني به. كيف يمكن أن يؤثر الشعور بالذنب لدى الأطفال بسبب مشاكل بين الوالدين على التطور العاطفي؟ الشعور بالذنب مو نتيجة خلاف الوالدين يا جماعة. ما بعرف إذا عم تسمعوني ولا ما عم تسمعوني.
شو علاقة الشعور بالذنب بالخلاف الموجود بين الأهل؟ إلا إذا اللهم هذا الولد عاش إنه هو سبب الخلاف بين الأهل، صار شيء تاني. بس يعني خلاف الأهل شو له علاقة بالشعور بالذنب؟ ما له علاقة. كيف نستطيع التخلص من الشعور بالذنب السلبي الذي يجعلنا مترددين باختياراتنا خوفا من الفشل والشعور بالذنب اللاحق؟ هذا ما اسمه شعور بالذنب، هذا اسمه عدم ثقة بالنفس، عدم ثقة بالذات، مما يجعلني متردد بكل قرار صغير كان أم كبير أنا مضطر إني آخده. هذا ما له علاقة بالشعور بالذنب. برجع بذكر يا جماعة، أنا أخذت قرار وندمت عليه وخلاني أشعر بالذنب، هذا اسمه تبكيت ضمير، هذا من مجال تبكيت الضمير، لأنه أنا أخذت قرار، فإذا هذا عمل واقعي، فشل هذا القرار هذا واقع واقعي، فبالتالي علي أن أتحمل مسؤوليته. بالشعور بالذنب ما في شيء واقعي. هل هناك من طريقة معينة للمصالحة مع الماضي في حال وجود أخطاء واقعية تم ارتكابها؟ إيه طبعا، أكيد في، يعني ما بدها شو بيقولوا، ما بدها اختصاصي الحكاية. أول شيء حسب الخطأ اللي أنا ارتكبته، تجاه مين أنا ارتكبته، يعني ما في جواب هيك استندار ولا حل. إذا عندك مشكلة خطأ ارتكبته بالماضي أعمل 1 2 3 لا يعني حسب، مفترض بدك تصلح هذا الخطأ، وبالتالي بدك تصلحه وين؟ مو بالهواء، بدك تصلحه مع الشخص يلي أنت أذيته أو قمت بهذا العمل الخاطئ تجاهه. إذا فهمت السؤال صح أنا يعني. بس ما في شيء ريسيت نجي نطبقها، بدك دائما إمكانية الإصلاح موجودة، دائما دائما دائما. كيف نتحرر من الشعور بالذنب في حال كان موجود؟ الشعور بالذنب ما فيك تتحرر منه، ولا مطلوب منك تتحرر منه، ولا بتقدر تتحرر منه. الشعور بالذنب للمرة المليون هو من مكونات الشخصية الإنسانية. عندما يكون الشعور بالذنب متجاوز الحدود الطبيعية كالغيرة كالنرجسية، آنذاك نحن بحاجة إلى مساعدة نفسية. مساء الخير أبونا. الآن علمنا أن مفهومنا عن الشعور بالذنب غير صحيح، وأن ما نسميه عادة الشعور بالذنب هو تبكيت ضمير أو شعور بالندم على خطأ. متى يكون تبكيت الضمير سلبي أو مرضي؟ سلبي أو مرضي، تبكيت الضمير هو لما أنا بحبس حالي فيه، لما ما بتكون عندي الجرأة إني صلح وبمضي كل وقتي عم دق على صدري. هي شكرا جزيلا لإصغائكم، وطبعا بكرة أو بعد بكرة بتلاقوا الفيديو بشكل أكيد مظبط على اليوتيوب. شكرا جزيلا، ولقاءنا القادم هو يوم الثلاثاء.